قوي بالناس اللي هدفها تعمير، اللي هدفها بنى، اللي هدفها تفتح ابواب رزق وخير وتشغل ناس كتير. بفرح بالناس اللي عندها طموح وعندها طاقه وافكارها مش بس بتبقى مرتبطه بمكان معين، لا افكارها مرتبطه باماكن كتير مختلفه، يمكن يبقى ليهم هم السبق في ان هم فتحوا استثمار جديد في اماكن ما كانش فيها استثمار نفس الشبه ده. بفرح بالشباب اللي عايزه تعمر، الشباب اللي عايزه تنجح، اللي عايزه تخلق فرص كتير لشباب تانية. بفرح بالشباب القدوة، انه يبقى قدوة لأي شاب بيشوفه، فكرة انه يبقى بيفكر وبيشتغل وبيعمر.